السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى تكونوا بخير جميعا يا رب. بما أننا في فصل الشتاء والكثير من الناس المعرضة للزكام والحساسية بسبب البرد، المهم أنا هذه الوصفة حبيت نشاركها معكم، وهي وصفة مجربة عندي الحمد لله. يلا نبدأ على بركة الله. الأول نقي الثوم ونغسله بالماء ونمسحه جيدا، ونفتح كل حبة من التين، نشيل هذا العظم يعني رأس التينة، ونفتحها بالسكين ونضع فيها حبة من الثوم، نعمل معكم واحدة ثانية. هذا التين بتاع المغرب، المهم احنا انتهينا. انا نضعها في الكسكاس تتبخر. الآن نرفعها من على النار، حطيناها تبرد ونكمل مع بعض إن شاء الله. بعد ما بردت نحطوها في القارورة، أي البرطمان. هي الصراحة الثوم يعني أنتيبيوتيك، فوائد الثوم مش سهلة. يعني هذه الوصفة تنفع للبرد، تنفع للحساسية. أنا أيضا عندي الحساسية ولكني خفت شوية الحمد لله. وبالنسبة للناس اللي يعانوا بالمعدة أيضا يعني حبة على الريق، أنا بعمل عليها زيت الزيتون. بالنسبة للثوم أعمل على حسب الرغبة، على حسب اللي تقدر عليه. كما قلت لكم فوائد الثوم يعني أنتيبيوتيك، ولو الإنسان ما يشريش الدواء وياكل الثوم يعني عنده فوائد كثيرة. والثوم إلا ما كانش مطحون يكون عنده فوائد أكثر، لأن كل ما طحنته كل ما ينقص المفعول بتاعه. وتتركها على جنب لمدة أسبوع، وبعدين حطها في الثلاجة، أو من غير ما تحطها في الثلاجة هذه تقعد معك سنوات. يعني زيت الزيتون كما قلت لكم، والثوم والتين. ونتمنى هذه الوصفة إن شاء الله تعجبكم وما نكونش ثقيلة على قلوبكم، يعني نكون خفيفة على قلوبكم. ويعني نتمنى هاد المعلومات تستفدوا منها وتبارطاجيوها مع أصحابكم، يعني انشر ولك الأجر لعل غيرك يستفيد. وما جزاء الإحسان إلا بالإحسان. تحياتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.